خوت اخوان اخوات، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتعشى و تنتفرج في التلفازه، عزيز عليا كره. واحد الماتش وصل لي واحد الرساله انا بغيت نوصلها لكم، وما فيها باش نتناقشوا مع الاحبه والاخوان والاخوات. علاش حنايا المغاربه ولا تقريبا العالم كامل حتى كتوصل فيه العظم ولا عاد كيحس بالخطر بلو ريسك، عاد كيبغي يصلحو. مثلا انت كيحس براسو صافي راه ما عنده ما يدير، عاد مثلا دابا انا كنتفرج في طنجة وخريبكا، نيت هو باقي الماتش ملعوب، ماتش محرك مزيان، فيه كرة فيه الفراجة. وانا نشوف البونتوش ديال خريبكا بان ليا محمد فاخر، او حتى محمد فاخر امتى جا لخريبكا، بان ليا معاه هذاك الجول ديال الرجاء، سميتو اللي كان في الحليب والرجاء، المهم الشادلي، مصطفى الشادلي، بلي مع اسيستون. قلت مزيان خريبكا سي بيان، عندهم دراري تما زوينين وداكشي. وانا نقول دابا ها انت شوف دابا خريبكا حتى هما خاسرين، دابا ديجا خاسرين مع طنجة، اما دابا راهم غيوليو هما الاخرين قد في النقاط، ولكن هما الاخرين. علاش دابا تا كتحس براسك كتدخل شي بروجي مغامر فيه؟ راه ما يمكنش تغامر في كل شيء، ما يمكنش تغامر في كل شيء. دخل دونطري صحيح وتوكل على الله، ماشي انت كتوكل على الله بوالو، بالخرشيبات. هذه كرة، هذا كرة، ولكن راه كتطبق على جميع الاشياء. اي برودكسيون راه ما يمكنش انك تبدا بالتخربيق وعلى الله على الله، ما يمكنش، ما كاين حتى شي حاجه على الله. دابا كتجبدوا الفلوس وكتخلصوا في مدربين كبار وكتجيبوا اسماء وكتجيبوا لاعبين كبار وكل شيء. نفس القضيه مع طنجة، اما طنجة دابا تا هما جابوا خرشيبات، اما دابا في الحضيض، اما دابا تا جابوا متولي بالمدان، المهم شي لعابه زوينين. بعدا طنجة انا جو بونس با كو غطيح على هاد النيفو اللي كنشوف فيه دابا. عندهم لعابه زعما لعابه واعرين، وعندهم هاد المدرب تا هو كان طاير، تا هو كان في الرجاء زوين. انا طنجة محاش غطيح، ولكن علاش توصل لهاد النيفو هذا؟ توصل حتى لهاد النيفو، توصل بك العظام، عاد تخرج في فلوس، عاد في الاول بدا صحيح. في الاول اخويا نجيب مدرب مزيان ونجيب لعابه مزيانين ونتوكل على الله. راه النوادي راه اللي كيخرج عليها هما الرؤساء والمكتب اون جينيرال، راه ماشي المدرب ماشي اللعابه، راه حيت المكتب هو اليد العليا ديال اي نادي وكيتحكم في الصغيره وفي الكبيره. عفوا اخوت، الا كنت غادي نجيب انا مدرب ولعابه ناقصين، دوك راه انا اللي كنقص من الصوره ديال النادي، وكنقص من الجماهير ديالو وديك المدينه وكلشي. دونك في الاول نجيب مدرب واعر بهذا المعنى، هذا مدرب محنك كيف ما كانت الجنسيه ديالو، ونجيب لعابه مزيانين. حيد لي الخرشيبات راه كيهبطوك لتحت. هاد مثال. دابا انا كيف قلت لكم تفرجت وطاح لي في بالي، راه في اي بروجي يا اخوان بدا بزوين، بدا في الاول خسر الصرف، تجيب الصرف، اما تبداش داكشي ديال راه والو، كتبقى تدور بلاصتك ما كاين والو، ولا كدير فايت. شحال من واحد دايره فراشه صغير وراه ما كيبيع والو، راه كيبقى حتى داكشي اللي كيصوروا هيا حدو كيوكلوا، كياكل منه فلوس الترونسبور هذا، ابخي كيبدا يدخل في راس المال. فهمتي؟ راه هادشي اللي كيوقع دابا النوادي. لا حيت هذا مدرب غالي نجيب، لا خويا مدرب غالي، ولكن راه فاش غطيح للدوزيام ديفيزيون راك غتخلص كتار. اللهم نستمر، نجيب مدرب مزيان، نجيب لعابه مزيانين، ونطمع حتى انايا نمشي نتكاليفا في لي كوب ونتخلص من الكاف ونتخلص من الجامعه والبوبليك غيزيد يدخل بزاف والتونيات غيتباعوا، فهمتي؟ ولي فيو في اليوتيوب يكونوا كتار. راه سي تري امبورطون هادشي. انا راه عطيتكم مثال بسيط. فراشه الا كنتي معمرها بشي حاجه صغيره، راه داكشي اللي كتصوروا يلاه كتاكلوا، الترونسبور كتدخل في راس المال. ملي كتكون دارس داكشي الامور ديالك مضبوطه ومزيان، راه فاش كتبيع حبه وحده راه كتصور حبه وحده راه كتغنيك. راه هذا هو الفرق، هذا في البيع والشراء. وهذا المثال كينطبق على جميع
اي مجال. راه في الدومين ارتستيك مثلا حتى هو ملي كتجيب ممثلين زوينين، مخرج واعر، تكنيسيان واعرين، قصه ما نهضروش عليها، راه كيطلع فيلم واعر، كيطلع فيلم واعر وكتمشي لي فيستيفال كتخلص عليه، كتبقى تخلص في ما فيستيفال اللي مشيتي كتخلص فيه. مهم كيكونوا جوائز. بغيف هذا هو الميساج ديالي. ونتمنى نتمنى لطنجة وخريبكا فهمتي يسهل عليهم الله، حيت فريمون دابا كنشوف طنجة انا جو بونس با كو غطيح، والله يسهل على خريبكا حتى هي، حيت خريبكا كطيح في نفس المشكل كل عام كل عام كل عام. في الاول حيد عليا، في الاول بدا لو سي بي يجبد الفلوس والله يعاون ليها، ما تبقاش طيح كل عام كتهود الدوزيام ديفيزيون كتعاود ترجع تعاود تلعب ديزيام ديفيزيون. المهم نتمناو لهم الخير. ومره ثالثه غادي طنجة نقول لهم مبروك حيت رابحين دابا زعما بالفور شي فور، وعندهم دي كرون جوور، و جو بونس با كو غيطيحوا واخا 17 بوين والاخرين عندهم 22 23، ولكن يجيبوهم الا بقاو في هذا النيفو هذا ما غطيحش طنجة. ونتمنوا الخير لجميع النوادي المغربيه والفرق المغربيه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.